عسلامة ومرحبا بكم اليوم في اللايف نتاع فرمازي نتاع نوفمبر. ان شاء الله نعديو ان لايف محلاه من بعضنا. اليوم قبل ما نبدا نحب نقول لكم هابي بيرثداي تو يو. ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. تعرفوا شهر نوفمبر هو سي لو موا دانيفرسير. سي فري كو لانيفرسير نتاعنا هو سي لو 24 نوفمبر، مي احنا نحتفلوا بيه بون شهر كامل. دونك ان شاء الله يا ربي كل عام ولي فارمازيست الكل بخير. ان شاء الله كل عام مقدمين مع بعضنا، ان شاء الله كل عام من نجاح لنجاح. ان شاء الله الشهر هذايا يكون طالع خير لي فارمازيست جدد اللي باش يزيدوا الفارمازي، وان شاء الله يا ربي لي زونسيان امباسادور يحققوا احلامهم ويحققوا نجاحات كبيره في العام اللي جاي. سنة عمرنا الشهر هذايا اون فيغ 4 سنين، 4 سنين اللي تعداو فيهم برشا دي كاتالوج، برشا دي تشالنج، برشا دي برودوي جدد، دي برودوي يطوروا حسب الطلبات نتاعكم، حسب الكونسوماتور فينال شنو يحب من فرمازي، في الكاليتي اللي عودناها بيكم، في نفس الكاليتي افيك دي رابور كاليتي بري باهيين برشا. خلينا نفس لي برانسيب اللي احنا نمنوا بهم في فرمازي اللي هما سون برودوي شيميك نوسيف. دونك المواد الكيميائيه الضاره ما تلقاوهاش في لي برودوي نتاعنا، ديما اباز دو بلانت والا دو برودوي ناتوريل. دونك هذيا هي الحاجات اللي الشهر هذايا باش نركزوا عليها في فرمازي. فرمازي الشهر هذا بديتو بقوه، بديتو avec le lancement de son nouveau catalogue. Donc le nouveau catalogue novembre-décembre il est présent. وتبارك الله برشا منكم خذاوه. بدينا احتفالاتنا بالانيفرسير نتاعنا افيك اون بروموسيون تخفيض ب 50% على سوم الكتالوج بوندون لو موا دو نوفمبر سبيسيال انيفرسير. دونك الكتالوج هذايا اللي كنا ناخذوه ب 2950 ولا بدينار ب 500. دونك بروفيتي دو سيت بروموسيون بوندون لو موا دو نوفمبر، خاطر باش تعاونكم برشا في الخدمه، باش تعاونكم في تسويق المنتوجات نتاعكم، باش نعرفوا اكثر بالماركه نتاعنا. دونك كيف بخلاف النوفو كاتالوج وهاني باش نحكي لكم على لي بروموسيون نتاعو، على لي نوفو برودوي اللي طلبتوهم واللي نستناوهم واللي هما ديسپونيبل توا في فرمازي. باش نحكيو زاده على دو تشالنج لانسيناهم في نوفمبر، اللي هما التشالنج الاولاني اللي a été lancé par Pharmazie Tunisie هو التشالنج نتاع لي ريكرو نتاع مي جوان و جويي. كل امباسادور دخل معنا في مي جوان و جويي وما عدا حتى كوموند في فرمازي كان يفاليدي 100 نقطه نتاعو في الشهر هذا، فرمازي تعطيه بارفان موتو هديه. دونك بارفان موتو تعرفوه، سي لو نوفو بارفان دو فرمازي هو موتو باسيون. دونك اي فوالا سي لو نوفو بارفان موتو اللي قيمته 65 دينار، هو اللي باش يكون هديه لكل امباسادور دخل في مي جوان اي جويي وما عدا حتى كوموند باش يفاليدي 100 نقطه نتاعو في نوفمبر الى ان كادو بارفان قيمه 65 دينار كادو غراتويتمون من عند فرمازي في كوموند نتاعو نتاع ديسمبر. هذايا سي لو تشالنج الاولاني. باش تسالوني تقولوا لي اسكو الموتيفاسيون نتاع 20% على 100 دينار بور لي اناكتيف مازالت ولا؟ وي مازالت. هذايا سي ان تشالنج سوبليمونتير اللي دخلوا في مي جوان جويي واللي احنا الكل بعثنا لهم ميساجات واعلمناهم بالوفر هذايا نتاعنا باش ينجموا يفاليديو ال 100 نقطه ويتمتعوا بالبارفان موتو غراتويتمون. بارفان موتو ريحته ياسر بنينه، il est très tendance فما زوز موتو اكطوالمون، موتو باسيون والموتو نورمال لا فيرسيون الاولانيه اللي هما فريمون سي دي بارفان توا وقتهم تاع ايفير نتاع ils sont très classe très ils sont واحده فلورال والاخرى سكري والزوز ينجموا يعجبوكم برشا. ديجا سي ان دو نو بارفان بيست سيلر في فرمازي ملي تلانسا. دونك هذايا لو تشالنج الاولاني. التشالنج الثاني هو التشالنج الكبير نتاع الانيفرسير اللي هو عجبكم برشا، وقينا ان نومبر انورم دو تليفونات الايامات هذوما العباد الكل تسال على لو تشالنج هذايا. هو التشالنج نتاع فواياج مصر. اي عبد في فرمازي مهما يكون كود ومهما يكون وقت تقيم امباسادور قديم ولا جديد ينجم يتشالنجي معنا في نوفمبر اي ديسمبر ويمشي معنا لمصر ان شاء الله. الفواياج تاع مصر باش يكون حلو برشا. دونك باش اون فيزيتي القاهره باش نديو بروغرام بالكدا مع ليكيب دو فرمازي. دونك سي ان تشالنج سي
اش معناتها؟ معناتها il est basé على لي بوان بيرسونيل نتاعك ولي بوان بيرسونيل نتاع لي ديريكت. معناتها انت كان تحقق 5000 نقطه في شهر نوفمبر انت ولي ديريكت نتاعك وتحقق نفس الشيء في لو موا دو ديسمبر 5000 نقطه. انت ولي ديريكت نتاعك تربح لو فواياج، يعني سي ما فيش دي كونديسيون. لو فواياج هذايا ديكو تخلط التشالنج مينيموم 5000 نقطه في الشهر الاول و5000 نقطه في الشهر الثاني تربح اوتوماتيكمون لو فواياج نتاع فرمازي. نتخيل لو نومبر نتاع لي زامباسادور اللي يمشيو لمصر برشا، بدينا نحضروا في ان غران نومبر خاطر تبارك الله برشا بداو تشالنج، برشا طلبوا يسالوا عليه. كان عندكم دي كيسيون هنا في اللايف هذايا الكل على ذمتكم باش نجاوب على اي كيسيون. سينون لي كونديسيون نتاع التشالنج هذايا تنجموا تدخلوا على السيت نتاعنا اي فو تدخل باللوجين والمود باس نتاعك وتلقى لي كونديسيون دو تشالنج اللي هما موجودين لمصر. وان شاء الله يا ربي نكونوا الكلنا مع بعضنا في مصر افيك ان غران نومبر افيك درابويت فرمازي ونعديو ان فواياج حلو على الاخر كيما مستانسين بيه في لي فواياج الاخرين. عندي كيستيون من مدام زبيده. اما بربي لا عاد تغنيو علينا باهي مدام زبيده. انا باش نجاوبك. سي فري كو الكتالوج هذايا صار فيه شويه نتاع شويه اسواق زادوا، راهو سي با فرمازي بالحق. السنه عدينا عام وحنا نحاولوا نضغطوا على الاسواق مالغري التاكساسيون، تعرفوا الدنيا كل غليت، لي تاكس برشا، لي تاكس على الكوزميتيك زادوا بالكدا. عدينا يمكن ما حسيتوش خاطر لو شهر الاولانيين قعدنا نضغطوا الماكسيموم على الاسواق. مي جو سي كو الكتالوج هذا فيه سيغتان برودوي زادوا، لكن الحاجه اللي حاولتها فرمازي اللي حاولنا في كتالوج كامل يكونوا فما دي بروموسيون. وتعرفوا فرمازي قداش اكتيف في لي بروموسيون، تعرفوا اللي كل مره في الشهر قدام من مره نهبطوا دي بون اكسيون. في كل جمعه عندكم دو ديل سور لو سيت، دو برودوي يتيحوا بوندون اون سيمين نجموا تاخذوهم ابري ريدوي. عملنا دي باك في الكتالوج هذا بور لي بارفان باش نخليوكم ان شاء الله البيريود هذه نتاع يعني داخلين انيفرسير وبعدها راس العام. سي لا بيريود دي بارفان باش تنجموا انتوما تبيعوا لو ماكسيموم وتاخذوا لو ماكسيموم دو برودوي فرمازي. دونك راهو ماهيش ان شوا دو فرمازي تونيزي، مي سي فريمون الظرف اللي احنا فيه نتاع البلاد كامل اللي يخلي ساعات شويه اسعار يغليو ولا يطلعوا شويه. مي ديما اوني رياكتيف، ديما معاكم، ديما اوني لا pour faire des promotions, pour faire des actions باش نعاونوكم باش نجموا تستهلكوا البرودوي فرمازي تبيعوه pour les ambassadrices. دونك نبداو كاتالوج نوفمبر ديسمبر 2018. دونك سي لو كاتالوج 6. في الباج الاولانيه باش تراو عملنا تلخيص للي صار في اكتوبر الكل. دونك عملنا لي غانيون نتاع الفواتور ونتاع فواياج تايلاند، عندنا التشالنج نتاع انطاليا واللي 6 امباسادور اللي طلعوا في فواياج انطاليا ومثلنا تونس. وكان شرف لينا على الاخر مع البلدان الاخرين الكل نتاع فرمازي اللي احنا هزينا درابو تونس وكنا من اقوى البلدان يعني في اللي فيها فرمازي في العالم حاضرين غاديكا. دونك سيتي حاجه فريمون ايموسيونيل برشا لينا، احنا فرحانين ياسر بها، كان شرف لينا. ان شاء الله العام الجاي الفواياج انترناسيونال نتاع فرمازي يكونوا اكثر نومبر من فرمازي تونس. دونك نحافظوا على البلاس نتاعنا في فرمازي انترناسيونال. حكينا زاده هوني على الجلوبال ميتينغ، على الجلوبال ميتينغ وسهريه الجلوبال ميتينغ والامبيونس اللي تعدات والفورماسيون والسهريه اللي شيخوا فيها برشا، واللي ما حضرش ان شاء الله مرة جاي يحضر وتابعونا برشا على الفيسبوك. دونك هذيك السواري نتاع الجلوبال ميتينغ نيميرو 3. وعملنا زاد التلخيص نتاع لوفرتور نتاع دار صفاقس. دار صفاقس اللي هي داركم الثانيه اللي هي في صفاقس، اللي توا تبارك الله لي فورماسيون مصباح لليل دي فورماسيون، العباد تجي تسال تستي لي برودوي. احنا في كل نهار خميس ايكيب فرمازي تطلع تعمل فورماسيون غاديكا في لوكال صفاقس. دونك سي ولينا بشوي نكبروا ان شاء الله العقبه لي زوتر ريجيون. الكتالوج هذايا في البارتي بارفان تخدموا فيه برشا دي كوفري، برشا دي باك. دونك نلقاو السونساسيونيل اون باك،
avec zoom réduit. نلقاو السيجناتشر، نلقاو الموتو واللوسيون نتاعها اللي هي الريدكسيون نتاعها تري امبورطونت، دونك فيها 40% تخفيض على الموتو واللوسيون نتاعها. دونك تعديت من 82 دينار و500 ل 49 دينار و500. هذيا حاجه تخليكم تنجموا بالكدا تخدموا سورتو البارفان محبوبه برشا واللي شاري يعاود يشري منها. عندنا رينا ميد نايت اللي هو كوفري، وزيد رينا ميد نايت ياسر تحبوها النساء الكل سورتو في عام كامل، عام 12 شهر. رينا ميد نايت سي ان تري بون بارفان بور فارمازي. عندنا البروموسيون في سينيور سافير وسينيور بير اللي هي 50%، مي راهو ردوا بالكم هوني سي ان ستوك ليميتي. دونك انا ننصحكم كان عندكم دي كوموند فيهم تعديوهم في ساعه، خاطر افيك 50% دو ريدكسيون راهو الضغط على لي برودوي هذوما كبير برشا على لي بارفان هذوما. دونك بروفيتي فيت دو سيت بروموسيون. الرجال زاده ما نسيناهمش، الرجال زاده عملنا لهم دي باك دي كوفري، خاطر كيما تعرفوا جايين الفان داني، والفان داني كيف الرجال ديما يستهلكوا لي بارفان ويحبوا شكون يدي لهم بارفان. دونك اليزي ميدام، c'est l'occasion de profiter des promos pharmacie et d'offrir لرجالنا ولا خوتنا ولا الاولياء نتاعنا لي بارفان هذوما. دونك عندنا كوفري شارم، عندنا شوترز مان اللي هي ان بيست سيلر دو فارماسي في لي بارفان. عندنا كوفري غوشو في لي سوان غوشو. اي هذوما سا كونسيرن لي بارفان. بعد في الميك اب، في الميك اب نحب نحكي لكم على فما برشا حاجات ما نجمش نحكي على الكتالوج كامل، مي فما اون بروموسيون انا اللي جبدتني من الاول، اللي هي جبدتني من الكوفرتور نتاع الكتالوج، اللي هي لا بروموسيون نتاع السي سي كريم ميديوم. السي سي كريم ميديوم تحبوها. السي سي كريم ميديوم اللي تعرفوها اللي هي عندها 8 بروبريتي، اللي هي هيدراتونت، فيها الاس بي اف 25، اللي هي انريشي بالكولاجين بالفيتامين سي، اللي فيها اكشن انتي ريد. دونك سي سي فيها دو كولور اللايت والميديوم. الشهرين هذوما كانت البروموسيون على سي سي ميديوم. دونك سي سي ميديوم فيها اون بروموسيون دو موان 40%. دونك تشري السي سي جوست نفركس في البروموسيون تاع سي سي باش نوريه لكم. هيا donc l'eau de 2 cc médium, l'eau de 2 cc médium, il est à moins 30%. يعني يتعدى من 71 دينار و800 ل 50 دينار و300. السي سي ميديوم نذكركم بالفوليوم تاعها راهي 50 ml. سي سي نتاع فارمازي elle est de 50 ml. Donc vous avez une promotion exceptionnelle على سي سي كريم ميديوم. دونك الا 30% في بقعة 71 دينار و800 عندكم 2 سي سي ميديوم ب 50 دينار و300. هذا زاد بروفيتي دو سيت بروموسيون خاطر elle est très intéressante. دونك في الميك اب عندنا برشا جديد. فارمازي قاعده تزيد في الجام دو ميك اب نتاعها، وقاعدين اون لانس دو بوكو دو نوفو برودوي. parmi لي نوفو برودوي اللي جاو المره هذيا اللي هو البرايمر نتاع العينين. البرايمر نتاع العينين اللي هو يمشي لجميع انواع البشره. دونك البرايمر نتاع العينين يجيك في باكاجين صغيرون هكا، باش نلقاو في وسطو لو برايمر. لو برايمر اللي هو كيما الفي فيكس برايمر نستعملوه للوجه. عندنا بروتوفيت برايمر اللي هو نستعملوه للعينين. علاش للعينين؟ خاطر نعرفوا الزون نتاع العينين ديما فيها تحويق، الزون نتاع العينين ساعات فيها تجاعيد، ساعات نحطوا الفاغا بوبيير تحسوا اللي ما يشدش برشا، اللي الفاغا بوبيير بعد ساعه اثنين ما عادش عندك الانتونسيتي نتاع الفاغا بوبيير اللي حطيته. دونك البرايمر كي نعملوه من الاول ديريكتومون على العين. دونك ديريكتومون على العين اي اون ليتال بالكدا باش يعطينا اون تيكستور هوموجين كيما البرايمر نتاع الوجه، ويخلينا نجمو نعملو الميك اب بالكدا، نجمو نعملو الكريون البانسو المكياج الكل ماهوش باش يمتصوا العين. فريمون البرايمر باش يفيكسينا المكياج نتاع العينين نتاعنا، باش ينحينا التحويق. انا ديما ننصحكم كان فما عباد عندهم برشا تحويق ولا دي بوش يستعملوا الكاموفلاج وبعده البرايمر. دونك ديما كان عندنا
ان سوان انتي ريد والا ان كاموفلاج باش نستعملوه هو قبل وبعد نستعملوا البرايمر نتاع لي زيو. البرايمر نتاع لي زيو مش جوست من اللوطه، راهو يفو لو ميتر من فوق زاده فوق العين باش نجم المكياج نتاعنا يشد لو ماكسيموم، نجم العين تكون هوموجين والبشره نتاع العين تكون تري ليس رطبه على الاخر باش نجمو نابليكيو المكياج اللي نحبوا عليه فوق العين. دونك هذايا سي لو نوفو برودوي برايمر زيو. دونك هذايا هو جربوه قولوا لنا. دونك مي سي ان تري بون برودوي. حاجه اخرى في المكياج جديده اللي هما لي جلوس جدد. لي جلوس جدد عندكم ديجا ال 02 هذايا السوفت بيش انا عامله منه اليوم. دونك il est très hydratant. يشد مليح. ماهوش مات مي ماهوش ايريزي نون بلو. دونك فيه اون تكستور كي تري كريموز. يشد بالكدا يغطي الي تري كوفرون ما يخليش العيوب نتاع كان فما قشره شيحه ولكن ما عملنيش الجوماج نتاع الشفيف نتاع الجمعه هذيا. دونك سي فريمون دو كولور كي سون تري توندونس. دونك عندنا لو نيود وعندنا البيش زوز نجمو نستعملوهم. il est très hydratant très tendance. نعرفوا اللي توا زوز فرد نيفو بريسك المات والبريون رجعوا زوز فرد وقت. دونك احنا وشنو فاش نرتاحوا احنا وين نجمو نكونوا مرتاحين في الاستهلاك نتاعنا. فما نوفوتي اخرى حلوه برشا اللي هي التاندر بلوش جديد. التاندر بلوش جديد ماهوش كيما التاندر بلوش القديم. سي با دو تو لا ميم تيكستور، تبدلت التكستور. الباكاجينغ البراني هو هذا، حتى الباكاجينغ الداخليني تبدل. سي ان نوفو باكاجينغ. دونك بدلنا الباكاجينغ من برا. دايوغ منعرفش كان تراوه كيفاه اضخم ياسر ومزيان ياسر. دونك يا دو نوفيل كولور. دونك لي كولور سون بلوز انتونس. لا تكستور ماهيش مات وماهيش بريونت ماهيش ايريزي زاده كيف مي سي اون تكستور تري دونس يعني تشد بالكدا في الخدود. دونك فما دو كولور. دونك فما اللون هذا اللي هو النيميرو 18 اللي هو حلو برشا، وفما النيميرو 17 اللي هو زاده كيف il peut être tendance. واحنا واللون البشره نتاعنا تعرفوا لي تاندر بلاش لازمنا نشوفوا لي نيوانس اللي يجيونا بالكدا على الوجه ونختاروا اسكو روزي ولا اسكو على البيش ولا اسكو على المارون. اي كل عبد يختار اللون نتاع التاندر بلاش نتاعو. دونك يشدوا سا نوفو باكاجينغ سا نوفو برودوي. C'est vrai que l'ism هو بيدو mais le produit et le contenant تاع البرودوي الكلو différent. دونك تكستور جديده. دونك هذايا التاندر بلاش نتاعنا. عندنا حاجه اخرى اللي انا الحقيقه فرحانه بها برشا وبديت نستعمل فيها، اللي هي نعيطولها في اللونجاج نتاع المكياج اللي هي لا بودر دي ستار. لا بودر نتاع المشاهير ديما تلقاها في لي ستار ديما يوريو ديما يستعملوا البودر هذه سي اون بودر بلانش بودر بيضه. دايوغ تراوها اللي هي بيضه ماهيش بودر كومباكت ماهيش بودر كريم. نو سي اون بودر بلانش كومباكت. اما هي شنو تعمل؟ هي اسمها ترانسبارون فينيشينغ باودر. معناتها سي اون بودر اللي بعد ما نعملوا المكياج الكل بعد ما نكملوا الدنيا الكل سي اون بودر في وسط النهار نستعملوها. نعاودوا جوست نعملوا بها هذا خاطر ماهيش بيضاء على القشره. ديك اون فالابليكي على البشره نتاعنا على الوجه نتاعنا باش تولي ترانسبارونت كانك ما عملتهاش. لكن هي تعاود تعطيك اكلا في وسط النهار في وسط سهريه في وسط واحد. خاطر المكياج نعرفوا كي نعملوه 6 نتاع الصباح قبل ما نخرجوا الخدمه ولا نعملوه 8 نتاع الليل قبل ما نمشيو العرس ديما في وسط السهريه ماذا بيك اون بيتيت روتوش. هذايا سي اون بودر بعد المكياج تعطيك ان اكلا. تجبد كاين فما سيبوم كاين فما زيت نتاع وجه كاين فما دي امبيرفيكسيون تخلي لا بو تري ليس. دونك انا ننصحكم بها اون كور دو جورني في السهريه ديما لا بودر بلانش معاكم. حتى كان ما تعاودش مكياجك ما تسحقش باش تعاود مكياجك. ديما ما تحقش فوق المكياج الكل قصدي تبدا هي معاك تك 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 شويه غطوش ويرجع المكياج امبيكابل. دونك ننصحكم جربوها البودر بلانش معاها هي اون بيتيت ايبانج
تعاونكم qui est très douce pour la peau تعاونكم باش تنجموا تستعملوا البودر هذا. هذوما لي نوفوتي ماكياج. فما دوطخ نوفوتي راهو مانيش باش نحكي عليهم الكل خاطر برك الله الكتالوج كبير برشا. فهمت اكثر فارماسي توا اكتوالمون في تونس اكثر من 750 برودوي دونك كلهم على ذمتكم. دونك عندكم ان شوا كبير تنجموا تختاروا. ديما احنا في اللايف نحاولوا ان نجاوبوا على لي كيسيون ولا لي دوموند نتاع لي برودوي لي بلو دوموندي. الرجال ما نسيناهمش بخلاف لي بروموسيون نتاع البارفان. الرجال فما ان نوفو جيل نتاع شعر تبع لا جام مان اللي هو جاي يكمل كبر الجام نتاعنا هذايا نتاع الرجال. فوالا دونك لا جام الرجال نعرفوا اللي فيها شامبوان جيل دوش اللي فيها الموسى غازي فيها الافتر شيف فيها الجيل دو غاساج فيها الويل نتاع البارب الويل نتاع اللحيه والشليرو اللي هي برشا الرجال توا سي لا توندونس ويستعملوا فيها. دونك الويل هذيك نستعملوها كل يوم في الصباح بعد ما يغسل وجهه يعملها على اللحيه نتاعو ترطب وتخلي اللحيه تطلع في رطبه ومنظمه وينجم حتى كي حجم تكون مستويه بالكدا. دونك زدنا البرودوي هذايا الهير ستايل جيل اللي هو معمول بالجنزنك. لا باز نتاعو هو الجنزنك. لو جنزنك سي ان برودوي انرجيزون ناتوريل انرجيزون اللي هو زاده كيف يخلي الشعره تنمو ويخليها تتطور. دونك الهير ستايلينغ هذايا بالجنزنك معمول. دونك 300 ml سومو في الكتالوج 13900 اون بروموسيون خاطر كان ب 17400 ولا سومو 13900 فيه 20% دو ريدكسيون كبير يشد بالكدا. دونك هديوه لرجالكم ولا خليوهم يجربوه خاطر إلي تري بيان. عندي كيستيون من مدام نجوى. مدام نجوى تقولي كانكم توريونا كيفاه على الوجه وتجربوا المكياج مش تحكيو عليه اكاهو. وي مدام هذاك انا خاطر اليوم جو بريزونت لو كاتالوج لي تشالنج اي لي اوبورتونيتي مي فما نوتر اكسبيرت ان بوتي notre experte en beauté اللي هي تعمل لي زاتوليي تعمل لي ديمونستراسيون. احنا زاده كل مره نهبطوا لكم دي فيديو كابسول نتاع استعمال نتاع كل برودوي. انا اليوم اللايف نتاعي نحكي جينيراليتي على الكتالوج فارماسي على التشالنج اي على النوفوتي. مي ميرسي بور لا بروبوزيسيون وان شاء الله لي لايف جايين الاكسبيرت ان بوتي نتاع فارماسي هي اللي باش تعمل لكم ديمونستراسيون. سينون كانك في تونس تنجم تحضر بحذنا في لي زاتوليي ميك اب. كل جمعه عندنا في فارماسي دي زاتوليي gratuit تنجم تجي تجرب لي برودوي تعمل مكياج اللي تحب عليه تعمل لي سوان اللي تحب عليهم كسوا لي سوان نتاع اليدين نتاع الساقين نتاع الوجه. دونك vous pouvez venir selon le thème. كل جمعه فما thème معين نتاع لي زاتوليي اي نوتر اكسبيرت اللي لا عندك ساله نتاع مكياج هنايا على ذمتك تنجم تجرب فيها اللي تحب. ومرحبا بك مدام. دونك نتعدى لا جام دكتور تونا. لا جام دكتور تونا فما جيل جيل الاسكا جيل اللي يعرفوه يعرفوا الافيكاسيتي نتاع الاسكا جيل. سي ان جيل نجم نستعملوه في الام المفاصل. جيل نجم نستعملوه في لي دولور ارتيكولير في لي دولور سيرفيكال. سي ان جيل بالحق يحرق شويه خاطر تري كونسونطري بالمونتول. دونك لكن لاكسيون نتاعو تري رابيد. اللي جربوا برشا يعرفوا لو برودوي الاسكا اللي جربوا il est très bien. l'action نتاعو الحاجه الباهيه في الالاسكا جيل اللي هو يبرد ديريكتومون لوجيعه. دونك تحس ليفي انستونتاني نتاع تبريد لوجيعه و il agit très rapidement ما يخليش لوجيعه ديتوكسر. توا نعرفوا البرد جاي برشا حاجات يتحيروا مع البرد اللي عنده الروماتيزم اللي عنده الارثروز اللي عنده يعني دي دولور في اليدين في المفاصل. نعرفوا اللي كل شيء يتحير في البيريود هذه نتاع البرد. دونك انا ننصحكم بالالاسكا جيل. سي ان نوفو باكاجينغ. الالاسكا جيل كان يتباع في اون بواط مدوره بدلنا الباكاجينغ خاطر الباكاجينغ هذا اسهل بياسر. il est beaucoup plus hermétique et beaucoup mieux. دونك تنجموا تستعملوه تسكروه تحطوه في الساك تهزوه معاكم وين تحبوا باسكو سي بوكو بلو براتيك كو الحكه اللي كان فيها. دونك هذايا لو روتور دو لالاسكا جيل. دونك فوالا عندي اون اوتر كيستيون مدام نور مالك. بونجور نحب نعرف فيكساتور دو ماكياج كيفاه نستعملو. وي الفيكساتور دو ماكياج مدام
جوست باش نوريكم الفيكساتور دو ماكياج. الفيكساتور دو ماكياج هو هذا. الفيكساتور دو ماكياج بعد ما تعمل الماكياج الكل، تعمل الفون دو تان، البرايمر، الفون دو تان، الفار بوبيير، الماسكارا، الحمير، كل شيء، تشد الدبوزه نتاع الفيكساتور، تبعدها شويه على الوجه، توخر شويه، تفشفش من البعيد مش قريب، ما لازموش قريب، الماء الكل باش يجيك. Il suffit 2-3 secondes يشيح et vous avez le maquillage fixé. يعني تغمض عينيك تفشفش partout من بعيد و le maquillage il est fixé ما عادش يتحرك. دونك ما عادش حتى كان واحد يعرق ولا يتعب في وسط النهار وكل شيء، le maquillage il est fixé. دونك le fixateur نبعدوه شويه نفشفشو et le maquillage il est fixé. Donc هذايا هو le fixateur نتاعنا time looker. Donc عندي une autre question. مفتح للوجه مفقود عندها برشا دكتور تونا، رغوة الصابون وقتاش توفروه هنا؟ رغوة الصابون توا ماهيش موجودة، هذاك سي ان برودوي سبيسيال تخدم لتونس، لكن تفتيح الوجه موجود في 3 برودوي في فارمازي. موجود في الصابون العادي هيا لقى، دونك موجود في الصابون العادي نتاعو، موجود في كريم تفتيح الوجه اللي هي نستعملوها مرة ولا مرتين في النهار احنا والاستعمال نتاعنا. الصابون نغسلوا به وجهنا كل يوم، وعندنا الماسك اللي تري افيكاس. الماسك بالحق يعني مره في الجمعه ولا مرتين في الجمعه اللي عنده ديتاش في وجهه، عنده ديتاش برون ولا برشا ديتاش في وجهه يعملوا، راهو سي ان كومبليمون، ثلاثه مع بعضهم يعطيو نفس ليفيكاسيتي نتاع الوحده. نعرف اللي الموس كانت سهله خاطر التكستور نتاعها حلوه وسهله، بور لانستون الصابون يعوضها نفس ليفي نتاعها كيف مي ان شاء الله نطلبوه خاطر هذاك سيتي ان برودوي سبيسيالمون الفارمازي تونس طلبناه. الموس وايتنينغ كالندولا تيتري والموس بالعود سيتي ان سبيسيال بروجي خدمته فارمازي تونس وطورته فارمازي انترناسيونال. دونك عندي كيستيون اخرى. فما دي زاتولي ميك اب في سياج صفاقس، خلينا زاده نحضروا. مدام فما نوتر اكسبيرت ان بوتي في صفاقس تجي مره في الجمعه، وهي وسي عبد الله نوتر ديريكتور كوميرسيال يعملوا اون ريونيون يفسروا لي برودوي نتاعنا. باغ كونط كان مطلوب لو برودوي، كان تحبوا دي زاتولي ميك اب في صفاقس ان شاء الله تري بيانتو قاعدين نخدموا عليها باش نجموا نحضروا لكم اون سات نجموا تعملوا فيها لي تيست نتاعكم ولي زاتولي ميك اب. دونك فوالا. دونك عندي اون اوتر كيستيون من مدام اميمه. داكور. بربي بالنسبه للتشالنج كي تبدا واحده من بناتك خادمه اكثر من 1000 نقطه بوان، تولي انت ما تمشيش حتى كي تبدا عامله 5000 بوان. ليه انت لازمك مدام اميمه، لازمك انت وبناتك الديريكت تعملوا 5000 نقطه، لكن في صوره ما هي فاتت الخمس نتاعك، يعني هي عملت لك اكثر من الخمس نتاع التوتال، يعني انت عامله 6000 نقطه، هي عامله منهم 3000، دونك لازمك تكمل الباقي انت. يعني ما لازمش واحده من لي ديريكت نتاعك فايته الخمس نتاع التوتال دي بوان، نجم تعمل لك يعني على 5000 نقطه ما تفوتش هي 1000 نقطه باش نجم انت تكمل. كان فاتت هي مثلا عملت 1200، انت تكمل مع بناتك الاخرين ولا تكملهم اون بوان بيرسونيل 200 نقطه اخرين، ما لازمش هي تفوت لك الخمس، مي سينون تمشي للفواياج يا مدام. لازم جوست هي ما تفوتلكش الخمس نتاع التوتال نتاعك انت ولي ديريكت نتاعك. دونك فوالا. توا كملنا من لاستة في دكتور تونا باش نحكيو على لي 3 ماسك هذوما. لي 3 ماسك هذوما سو سون لي ماسك جدد نتاع فارمازي. دونك كان عندنا البلاك ماسك، الكلي ماسك اللي هما مازالوا موجودين، عندنا الوايتنينغ ماسك اللي هو لتبييض البشره، عندنا الماسك دو سومي اللي هو للهيدراتاسيون للبشره الشايحه اللي هو كالندولا. توا ولا عندنا 3 نوفو ماسك، 3 نوفو ماسك جدد باش نحكي عليهم. باش نبدا نحكي على الفيرمينغ ماسك. الفيرمينغ ماسك هذايا هو يشحط الوجه، معناتها عنده ان ايفي كيما نقولوا بوتوكس، يشحط الوجه مجعول باش البشره تنشط انرجيزون باش وتبدا مشحوطه بعد الماسك هذا. الماسك هذا كيف نعملوه مره ولا مرتين في الجمعه، نحطوه على وجهنا نكوش يونيفورم، نخليوه يشيح 4 ساعة من زمان، وبعد نجبدوه ويتنحى. vous allez voir اللي انت بدك تحس البشره نتاعك
تحسها مكبوسه يعني vous voyez l'effet directement. هذايا فيلمينغ ماسك هذايا الموف. بعد عندنا لو ماسك ديتوكس. لو ماسك ديتوكس لو ماسك ديتوكس اللي هو الماسك اللي ينظف البشره، سيتادير ينحينا عندنا جمعه كامله نمكيجو نخدمو نخرجوا لبرا فما بوليسيون فما برشا حاجات دونك البشره تمتص هذاكم الكل البوليسيون اللي عندنا الكل تمتصها. دونك سي فري كو نعملو دي ماكياج، سي فري كو ساعات نعملو ساعات لا نعرف اللي برشا نسيت تدخل في الليل باش تعمل دي ماكياج نتاعها، مي ديما مره في الجمعه ماذا بينا نعملو ان ماسك سي سني مرتين احنا وتيب دو بو نتاعنا. كان لابو غراس يعني مزيته ماذا بينا نعملو مرتين في الجمعه. كان لابو شايحه نجمو نعملو ماسك ديتوكس وبعده نعملو اون كريم تري هيدراتونت اللي هي الكالندولا يا الماسك دو سوميل نتاع الكالندولا نرقدو بيه في الليل باش يغذينا البشره نتاعنا. دونك الماسك ديتوكس اللي هو يعطي نضاره للبشره يمتص الاوساخ الكل اسمه ديتوكس ديجا وكل. حبيت جوست نذكركم بالكومبوزيسيون نتاع لي برودوي هذوما. دونك جوست نكمل لكم الجولد ماسك خاطر نعرفكم تستناو فيه. نعرف اللي برشا يسالوا على الجولد ماسك. الجولد ماسك ديسپونيبل، الديتوكس ماسك والفيلمينغ ماسك الكلهم ديسپونيبل. توا تو لي برودوي دو كاتالوج هذايا le catalogue novembre 2017 sont disponibles في pharmacie. Juste تقول لي عندي question أخرى. Donc, question l'autre, le fond de teint Hydravit n'est plus dans le catalogue. Par quel fond de teint est-il remplacé? Le fond de teint Hydravit ما عادش موجود. فما ال VFX. Le VFX Pro اللي هو pour tout type de peau. Donc نجمو كي تحبوا un fond de teint donc عندنا ال VFX Pro. عندنا aussi un lancement نتاع bientôt ان شاء الله تكون disponible اللي هي الباتا كريم اللي هي الفون دو تان كريم. سامحوني جوست باش نفركسها لكم. سي ان نوفو لانسمون بيانتو يبدا ديسپونيبل فيه دو تانت موجودين اللي هو سي با اون بودر سي ان فون دو تان بات. Donc pâte à crème اسمه de pharmacie, c'est un nouveau produit. Dès que يخلط produit ترى ما عرفتش يبدا برشا bientôt يكون disponible. Donc عندنا deux teintes, un ou deux disponibles. Donc نجمو نعوضوا الهيدرافيت به هو tout type de peau زادا كيف. كاين sinon فما d'autres fonds de teint اللي هما استيمات البشره المزيته، السي سي كريم والبيبي كريم الكل يوم هذاكم سي نوتر اليي بور تو لي جور. دونك فوالا. نسيت حاجه، الجولد ماسك ما حكيناش عليه. الجولد ماسك اللي هو سي ان ماسك دوري اللي هو معمول باش الريجينيراسيون سيلولير. اش معناتها؟ معناتها تجديد خلايا البشره. نعرفوا اللي كل ما نكبروا في العمر التجديد نتاع الخلايا يكون اقل، ça diminue la régénération cellulaire tendance. Donc هذايا c'est un masque معمول pour développer la régénération cellulaire. Donc le gold mask doré نعملو كيف مره ولا مرتين في الجمعه. نخليكم تحكيوا لي نتوما على لي في نتاعو خاطر لي في نتاعو حلو. انا بيرسونيلمون جربتهم الكل وعندي دو بريفيري اللي هما الجولد ماسك والفيلمينغ ماسك. الفيلمينغ ماسك بالحق يشحط الوجه بالكدا ويخليه تري ليس يعني يرجع كيلكو زاني للتالي. مي الجولد ماسك زادا كيف نتخيلوا باش يعجبكم برشا. دونك هذوما هما لي برودوي. كاين فما دوطخ كيسيون هاني على ذمتكم. قبل ما نكملوا نحب نعاود نذكركم باللي تشالنج فارمازي. دونك التشالنج الاولاني اللي دخل معنا في ماي جوان اي جويي وما فاليدا حتى نقطه ما عندها حتى مره كوموند في فارمازي ينجم يفاليدي لي 100 بوان تاعو توا في نوفمبر وياخذ لو بارفان موتو غراتويتمون. سي ان كادو قيمته 65 دينار. هذايا ما يمنعش اللي لو شيك دو موتيفاسيون دي زيناكتيف ديما موجود في فارمازي. دونك حتى لي زيناكتيف نتاع الشهر الاخرين راهم كي يرجعوا يفاليديو ديما عندهم لو شيك دي زيناكتيف. ديما كالعاده عندنا ستارتر كيت 1 ستارتر كيت 2 ستارتر كيت 3 بور شاك موا دو فاليداسيون. التشالنج الثاني نتاع مصر ولازمنا كلنا نمشيو لمصر مع بعضنا ان شاء الله. تو لي غراد حقق 5000 نقطه انت ولي ديريكت نتاعك
في شهر نوفمبر 5000 نقطة أنت ولي ديريكت نتاعك في شهر ديسمبر، وإن شاء الله نطلعوا مع بعضنا لمصر ونعملوا دورة حلوة برشا في القاهرة. دونك عندي كيستيون أخرى. ماسكارا اكستريم كيرل وقت يرجع ماسكارا اكستريم كيرل كاين معلوماتي صحاح مدام هو disponible sur notre site actuellement. Donc رجع il est disponible, donc vous pouvez juste vous connecter وتكمندي منه il est disponible le mascara extreme curl. Donc عندي كيستيون اخرى. سي كريم يمشي مع البو سيش؟ اي ميرسي. وي مدام سي كريم تمشي مع البو سيش على خاطر سي كريم elle est faite pour tout type de peau. Elle hydrate, elle protège ou elle prévient. Donc le CC crème فيها المولتي يعني المواد المعدنيه، فيها الفيتامين B3، فيها الفيتامين سي، فيها الزيت نتاع المكاديميا، فيها الزيت نتاع الارغون اللي هو يغذي البشره الشايحه، فيها دي بروتيين، فيها الاس بي اف 25 وفيها الكولاجين. هذوما الكل موجودين في السي سي كريم. السي سي كريم تمشي مع كل انواع البشره. ما تنسيش البرومو اللي حكيت عليها انا من الاول، سي لا برومو ميديوم اللي هي بور لو موا دو نوفمبر اي ديسمبر، دونك فيها 30%. عندي كيستيون اخرى. بارفان اوم جاد سينيور باش ترجع للسيت او نو؟ كاين فما لو بارفان جاد سينيور دي كو يرجع نحطو ديريكتومون على السيت. هي والباتا كريم ما نتخيلهمش باش يوخروا برشا، الباتا كريم قريب تخلط، دونك دي كو يخلطوا نحطوهم لكم ديريكتومون على السيت. مي اكطوالمون لي نوفو برودوي سون ديسپونيبل، برشا البروموات برشا حاجات في الشهرين هذوما، اي سورتو بور نوفمبر اي بور لو موا دو لانيفرسير فارمازي. نعرفش كاين فما اون اوتر كيستيون. دونك فما اون اوتر كيستيون de Madame Imen. Madame Imen Hajjem, bonjour. Donc, il y a un rougeur وجهه يزيد quel masque يمشي معاه؟ اللي عنده rougeur وجهه يزيد عندنا الكلي ماسك. الكلي ماسك التيتري. اللي عنده rougeur وعنده وجهه يزيد برشا الكلي ماسك تيتري على خاطره معمول بالارجيل يجبد. احنا من اول من قبل نعرفوا اللي الارجيل يقول لك تعمل بالطفل يجبد ويشيح البشره المزيته. لو كلي ماسك ننصح بيه للعباد اللي بشرتهم مزيته واللي عندهم دي روجور. لي روجور سي ان اوتر بروبليم. لي روجور تنجم بعد لكن كي تعملوا راهو يشيح دونك ينحي لك الزيت، لكن لي روجور لازمهم هيدراتاسيون. لي روجور هذيكم لازمك تو لي هيدرات باش بشويه بشويه يتنحاو. دونك لي روجور هذيكم تنجم بعد ما تعمل الكلي ماسك هذيك مرة في الجمعة ولا مرتين في الجمعة، في الليل قبل ما ترقد تاخذ زيت الكالندولا، الفيل دو كالندولا، تحط قطرات وتدهن لي روجور هذيكم اللي عندك. جينيرالمون لي روجور ديما يجيو هوني في الخدود، دونك في الخدود نجمو نعملوهم. دونك الكلي ماسك باش يشيح ويجبد الزيت. لي روجور نعملوهم يفو لي زيدراتي قبل ما نرقدوا. بعد الماسك نهار اللي نعملوا الماسك نعملوا لهم اون كريم. سينون اون كريم هيدراتونت كل يوم يا مدام، لازم اون كريم هيدراتونت كل يوم. كل يوم عندنا اون كريم هيدراتونت نتاعنا نستعملوها كل يوم معانا. شنو اخر؟ الماكله لازمنا نردوا بالنا خاطر الوجه المزيت راهو اللي ناكلوه يخرج على بشرتنا يخرج على شعرنا، هذاك الكل يترى في البشره نتاعنا ينعكس على البشره نتاعنا. مهما نتلهيو بالبشره باللي برودوي لازمنا زاده ماكلتنا تكون صحيه على الاخر ونشربوا ياسر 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 ماء. Donc, une autre question. 2 CC et les promos موجودين كان في الفرنسي؟ Oui madame, la promotion du catalogue نتاع المرة هذيا 2 CC crème médium. Oui. راهي الميديوم ماهيش ياسر الفرنسي، donc il faut la tester باش تشوفوها، mais تمشي la plupart des peaux normales يعني بشرة قمحية تمشي معاها CC crème médium. أما البروموشن كان في CC crème médium. Donc عندي une autre question. من مدام ايناس. عسلامة مدام ايناس. ماسك الثوم في الروبتور وقتها ان شاء الله يرجع. ماسك الثوم مدام كان معلوماتي كيف صحيحه، ريتو انا البارح رجع على السيت. دونك ماسك الثوم تشوفوا توا نورمالمون في السيت تلقاه موجود، دونك رجع ديسپونيبل. دونك قلت لكم allez-y voir dans notre site راهو tous les produits دخلوا، ما فماش pour l'instant حاجه كبيره في لي روبتور. يمكن ان برودوي ولا زوز طاحوا يعاودوا يرجعوا تري بروشينمون، مي ماسك الثوم موجود. دونك عندي كيستيون اخرى من مدام عبد
شنو الماسك اللي ينحي لي بوان نوار بوغ بوغ كيما بوغ فام كيف تنجم تعمل له البلاك ماسك. جينيرالمون الرجال اللي عندهم لي بوان نوار تلقاهم ياسر في خشمهم، دونك كان في خشمه ينجم يستعمل البلاك ماسك. البلاك ماسك اكثر حاجه واقوى حاجه تنجم تنحي لي بوان نوار. دونك يفو يوتيليزي البلاك ماسك راجل ولا مراه. البلاك ماسك هذا لكن ينجم يستعمل البلاك ماسك باش ينحي الواحد. سورتو الرجال قلت لك يجيهم ديما في الخشم وفي الزون نتاع هوني شويه قبل الخدود، دونك يستعملوا. بعد يحب يعمل الوقايه باش ما يرجعولوش في الصباح في الوقت يغسل وجهه بالصابون، يغسل وجهه بالجل نيتوايون. دونك يغسل وجهه بالجل نيتوايون كل يوم، سافا ايفيتي بشويه باش يعطي ريزولتا، باش ما عادش لي بوان نوار يكبروا في الوجه. خاطر جو سي كو الرجال كي يجيهم دي بوان نوار يبداو كبار وظاهرين. دونك البلاك ماسك يعمل مرتين في الجمعه من الاول باش ينحيهم بالكدا، وبعد يعمل كل يوم يغسل وجهه بالجل نيتوايون اللي بالشعبون اللي بالفحم باش ما يخليش لي بوان نوار يعاودوا يرجعوا فيسا. دونك عندي كيستيون اخرى مدام خديجه. عسلامه مدام خديجه. دونك نحب حاجه نغسل بها وجهي مفيد، حاجه ما تشيحش. اوكي باش تحب حاجه ما تشيحش الوجه تنجم تستعمل الكالندولا. كان وجهك شايح الكالندولا ما تشيحش، خاطر الكالندولا الي تري هيدراتونت. دونك فما الفيس واش يعني الجل نيتوايون نتاع الكالندولا تنجم تغسل بيه وجهك مدام تري هيدراتون ما يشيحش الوجه. دونك هذاك اللي نجمو نغسلو بيه وجهنا كل يوم. دونك عندي كيستيون اخرى من مدام محاسن. عسلامه مدام محاسن. وين نعمل ابيلاسيون دو فيزاج يطلع لي حبوب اي دي روجور، كيل برودوي جوتيليز؟ مدام محاسن انا هوني كان نعطيك نصيحه، كان تنجم ليبيلاسيون فيزاج ما تكونش تنجم تكون ماهيش توتال على الوجه، خاطر كل ما تعمل كل ما يطلع لك حب كل ما باش تعب البشره نتاعك. كان تنجم يكونوا في بلايص معينه، كان نجم يكونوا هوني بحال الخدود في لي ليفر في لي سورسي. الوجه ما حاجتوش فما بلايص ما يطلعش فيهم، دونك ما تستحقش باش نجم تكون تعمل ايبيلاسيون توتال. ديجا هكاك كي نعملوا هكا نربحوا شويه وقت ونقصوا الحبوب. سينون للحبوب ليدغاتاسيون نتاع الحبوب كيف ننصح بالكالندولا. الكالندولا ننصحك بالكريم الفيس واش، والا بعد ما تنقي تعمل الماسك دو سومي. الماسك دو سومي والا جولي نتاع الكالندولا اللي هي بعد النقاء نجموا نستعملوها. جولي هذيا نعملوا بها ان بوتي ماسك نخليوها على الوجه. كاين الجولي مسحه ما ترقدش بها، تعملها شويه وتخليها تغذي البشره وبعد تمسحها. كانوا سليبي ماسك رقد بيه حطوا على الوجه نهار تالي صارت ايبيلاسيون تاع الوجه، دونك تدهنوا على الوجه الكل وبعد تخليه ترقد بيه خاطر باش يغذي البشره يفا ليميتي ليريتاسيون. وفات الكالندولا سي فري كو مغذيه برشا مي اوسي الاجي كونتر ليريتاسيون كونتر التهابات البشره. دونك انا كونتر ليبيلاسيون سواء في الوجه ولا في البدن ديما ننصح بالكالندولا. دونك عندي اون كيستيون اخرى. مدام نورس شامبوان وماسك الثوم شيح لي شعري برشا فماش حل. مدام الشامبوان والماسك نتاع الثوم مجعولين للنمو نتاع الشعر، كان هو شيح لك شعرك انا ننصحك نبدلوا الشامبوان. انا نقول لك جرب البلاكسيد اللي هو يغذي اكثر، سيكو شعرك شايح برشا يغذي الشعر اكثر. دونك ننصحك تجرب الشامبوان بالحبه السوداء، لكن ما تنسيش الزيت ساعه سورتو كان شعر شايح مره في الجمعه ناخذ الزيت نتاع الحبه السوداء نعملوا شويه في اليد وندهنوا لي بو سورتو لي بوانت الكل، نلفوا الشعر نخليوه ملفوف وبعد نغسلوه. احسن حاجه نبيتوا به ليله كامله ومن غدوه نغسلوا الشعر باش الشعر يتغذى مليح. كان هو شايح لك شعرك انا نقول لك جرب الحبه السوداء وجرب الزيت نتاع الحبه السوداء باش يغذي لك الشعر نتاعك اي سورتو لي بو نتاع الشعر ديما يبداو شايحين. دونك مدام شاديه عسلامه. دابا ساعات تقولوا لي منين؟ من بقعه، من صفاقس، من تونس، من بنزرت، ساسخي باش نسلموا على لي زامباسادور نتاعنا في البلايص هذيكم. دونك مدام شاديه عندي تاش في وجهي نحب حاجه تفتحها
التاج في وجهك هي الجام نتاع تفتيح البشرة. دونك فما الماسك مرة في الجمعة، فما الكريم كل يوم تتعمل، وفما الصابون نغسلو به وجهنا كل يوم. سينون كاين التاج هذيك تقلقك في المكياج باش تعمل مكياج ولا تحسها فيزيبل برشا، تنجم تعمل الفي فيكس برايمر، البرايمر نتاعنا اللي هو يرطب الوحده، وتستعمل فون دو تان مادام كل يوم، حتى فون دو تان خفيف كيما سي كريم، يعني اون كريم دو تو لي جور تخلي التاج هذيك ما عادش تظهر، خاطر نعرف اللي احنا نساء كي تطلع لنا تاج ولا حاجه في وجهنا تقلقنا. دونك التريتمون هو هذا، هو الجام اكليرسيسونت نتاع تفتيح البشره، لكن للمكياج كل يوم نجمو نستعملوا الفي فيكس برايمر، وبعد نستعملوا ان فون دو تان يساعدنا خفيف، من المستحسن يكون خفيف كيما سي كريم والا البيبي كريم اللي هما نتاع كل يوم. دونك عندي كيستيون من رنوشه، عسلامه رنوشه. Pourquoi ma famille gel nettoyant aloe vera? Ah, ça c'est une bonne question. Donc, gel nettoyant aloe vera, Inch'Allah, في الديفلوبمون en cours de développement chez Pharmazie. الجام aloe vera توا فيها الماسك، فيها البيلينغ، نجمو نعملو بيه البيلينغ خاطر il est très hydratant. فيها الالوي فيرا 96%. دونك نعاود نقول راهو الحاجه الباهيه برشا في الجام نتاعنا نتاع الالوي فيرا اللي الكونسونطراسيون اللي تراو فيها على لي برودوي هذوما راهي هي الكونسونطراسيون نتاع الالوي فيرا اورغانيك، يعني بيو، اللي محطوطه في البرودوي هذا. يعني الجولي 93% كونسونطراسيون، 93% كونسونطراسيون نتاع الوي فيرا اورغانيك. راهو على لي برودوي الاخرين كيما الماسك 62%. راهو نعاودو ناكد افيك لي سيرتيفيكاسيون نتاع انترناسيونال نتاع فارمازي، الكونسونطراسيون في لي برودوي نتاعنا الوي فيرا كيما تلقاو على البرودوي كيما هو موجود في وسط البرودوي. دونك الماسك 62% الوي فيرا، الكريم 53%، البيلينغ 50%، واللوسيون 74% concentration d'aloe vera. Donc اما ان شاء الله لو جيل نيتوايون تري بيانتو يكون في فارمازي وفي تونس زاده. دونك مدام مهي بربي مدام انا enceinte ونحب نعمل teinture cheveux Pharmazie et je veux savoir exactement ses caractéristiques, pourquoi il devient plus cher. Ben الكولوراسيون فارمازي تنجم تستعملها مدام على خاطر ما فيهش امونياك وانتي حبله، تنجم تستعملها ما فيهش امونياك، ما فيهش حتى برودوي نوسيف ينجم يضر. سي اون تانتور بيو، دونك ما تخافش منها. دايوغ طريقه الاستعمال نتاعها مهمه جدا، باش نذكرك جوست طريقه الاستعمال باش تعطيك ريزولتا واحد، فيو كو ما فماش ماكسيموم، فيو كو ما فماش امونياك، دونك لازمنا نستعملوها بالسخانه، نتبعوا كيما هما حاطين كيما فارمازي حتى في طريقه الاستعمال. نعملوا الصبغه نتاعنا، نحطوا البوني اللي موجود في وسطها نغطيو به شعرنا ونخليوه ابوبري 40-45 دقيقه في السخانه، نسخنوها بالسيشوار كنا في الدار، كنا في حاجه ما نجمو كاسك، خاطر السخانه ما فماش طريقه، فيو ما فماش امونياك، ما فماش حاجه تخلي تنتور باش تدخل في الشعره ابار السخانه باش تخلي الشعره لي زيكاي نتاع الشعره يتحلوا والتنتور تدخل بالكدا. دونك هذه طريقه الاستعمال. انا بالحق ننصحكم باش تاخذوا ريزولتا ماكسيموم في التنتور، هي طريقه الاستعمال نتاع الموجوده في الكتاب نتاع التنتور، ياسر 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 مهمه باش يجيك اللون اللي حبيت عليه واللي انت تحب عليه. نعرف سوم التنتور غلي جو سي، وهذه الحاجه اللي فسرتها في اول اللايف. راهو فارمازي حاولت العام الاول العام تضغط على الاخر على سوم باش ما يزيدوش مالغري لي تاكساسيون، خاطر نتوما كي تجي تراو فما تاكساسيون تحطت سنة على لي برودوي كوسميتيك الكل، على لي مارك الكل، فما برشا اسوام تبدلوا. حاولنا عام كامل نضغطوا على الاسوام وما نزيدوش، لكن توا لي تاكساسيون يجبرونا، التاكس اللي فما موجوده على لي برودوي اجبرتنا باش احنا نزيدوا في بعض الاسوام. لكن هاني قلت ديما نحاربوا قاعدين نحاربوا في هذايا زيادة الاسوام باللي بروموسيون، نحاولوا نعملوا بروموسيون، نحاولوا نعملوا دي باك، قاعدين نحاولوا كل مره باش نخليو الامباسادور نتاعنا ديما رابح وديما يلقى
ما يبيع، وحتى الكونسوماتور فينال يلقى شنو يشري في حاجه في متناوله. دونك مدام اليزي استعمل هذايا، يا اوكون كرانت. التنتور نتاع فارمازي ما فيها حتى برودوي شيميك نوسيف، ما فيهاش حتى امونياك. دونك تنجم تستعملها في الليتا، وان شاء الله مبروك وربي يخلص وحدك. دونك عندي une autre question مدام سارة. الشون نتاع العظم شنو يعوضوا؟ الشامبوان نتاع العظم تنجم تعوضوا بالشامبوان كالندولا، تنجم تعوضوا باللي شامبوان عندنا الناتوريل، الشامبوان ناتوريل اللي هما بالاوليف يغذي. كان عندك دوتر تيب دو شفو، دونك فما الشامبوان نتاع اللافاند وفما الشامبوان بالموارد. فما لي برودوي بالموارد راهو فما ليكستريم نتاع الموارد باهي برشا للبشره المزيته، راهو ينظف. الموارد هذه حاجه من تقاليدنا ومن عاداتنا من قبل، نستعملوا ديما الموارد نمسحوا به الوجه. دونك الموارد ديسپونيبل زاده في فارمازي. دونك وعندك الجام اوليف نجم تعوض الجام نتاع الثوم. دونك les kits testeurs, Madame Rime Gharbi, les kits testeurs بيرجعوا ou non, oui, très bientôt. Surtout les testeurs dans les parfums طلبتهم. donc Inch'Allah قريب يعني في ساعة ما نحبش نعطي دات، مي تلقاوهم في ساعة على السيت ونهبطوا لكم على الباج فيسبوك. جوست تابعونا على الباج فيسبوك. مدام إيمان، أنا وجهي فدتني لطف عليك، وعديت وخذيت برشا كريم وشيء وفيه تاش وكلف كيما حبلة، أما بشرتي رهيفة والله حرد لي بربي حاجة إفيكاس. دونك حسب ما فهمت من الميساج، الوجه فيه دي تاش وفيه كلف. ما فهمتش اسكو قعد من الحبيلة وإلا كيما الحبيلة. تحب حاجة إفيكاس به. مادام التريتمون نتاع لي تاش والكلف لازم فريمون تثابر فيه شويه. يعني انا نتخيل بعد شهرين مينيموم باش نجم تاخذ دي ريزولتا. الجام اللي ننصح بها هي الجام تيتري. سي لا جام تيتري. جو سي كو هي سبيسيال اكني، مي الكلف لازمو بشويه باش نحاولوا نكاموفليو لاسبي اللي هو فيه. دونك انا ننصحك كنت نجم نبداو بالاس او اس تيتري اللي هو هذا في الليل، مش في النهار. في الليل نجمو نعملوا على البلايص اللي هما مقلقين، وفي النهار نستعملوا كان لا كريم اكاهو، لا كريم هيدراتونت نتاع فارمازي اللي هي لا كريم هيدراتونت نتاع فارمازي. حتى الديماكياج انا ماذا بيا حتى الديماكياج يتعمل كان باللانجيت، ما يتعملش بالصابون ولا بالجel نيتوايون. لانجيت بور لو ديماكياج، كريم بور تو لي جور هيدراتونت هذيك، والاس او اس سيروم اللي هو قوي برشا، اللي هو تري كونسونطري، نعملوه في الليل قبل ما ترقد. كنت نجم تدهن بيه البلايص اللي هما مقلقينك كل يوم. نحاولوا مده شهر ونقدموا نشوفوا. كان تحب اون بو نجموا نشوفوا، كان نجم تبعث لنا ميساج على الباج، نجم نشوفوا تصاور، ونجم نزيدوا نعطيوك اكزاكتومون لوتيليزاسيون بالكدا في على البو نتاعك باش نجموا ننصحوك اكثر. دونك يظهر لي وفيو لي كيستيون ان شاء الله يا ربي. كاتالوج بالقسم tous les pharmacistes. Inch'Allah, on fait un très bon mois de novembre et de décembre avec le catalogue 6 2018. Nous faisons l'AM 2018 avec beaucoup de succès. Qui m'a مستنسين مع les ambassadeurs نتاعنا، كيما فارمازي سنستكم وعودتكم. Inch'Allah التشالنج نتاع ليجيبت نتاع مصر برشا نمشيو، نجمو نعبيو طيارة ولا زوز، ميسالش نمشيو كلنا مع بعضنا. كيف التشالنج نتاع ماي جوان جويي. لازمكم تعديو لي كوموند نتاعكم وترجعوا اكتيف او موا دو نوفمبر باش تربحوا البارفان هذيك. لي برودوي اي سون ديسپونيبل. كيف نعاود نقول لكم نفس الكلمه اللي قلتها في من الاول. ان شاء الله كل عام وتو لي فارمازيست بالف خير. ان شاء الله ان تري بو موا دانيفرسير. انيفرسيرنا لو 4 نوفمبر. استنيونا كل يوم فما حاجات، كل جمعه فما حاجات جدد. دونك هابي بيرثداي تو لي فارمازيست و à très bientôt. Bye bye.